ازيكم يا شباب، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وباحسن حال، وكل سنه وانتم طيبين يا جماعه بمناسبه العيد. عارفين ان انتم بتعيدوا وطلب مننا كتير ان احنا ناجل الفيديوهات عشان دخلت العيد وكده، وعشان تلحقوا تخلصوا الفيديوهات المتراكمه بتاعه الورشه. وده اللي احنا عملناه بناء طبعا على رغباتكم وعلى طلباتكم كتير جدا. نيجي بقى دلوقتي ونقول بسم الله كده، وجينا عشان نشرح لكم فيديو مهم جدا. فيديو سؤال رايتنج، سؤال المقالي، السؤال الكتابه، الاساي بتاعي او الجزء من الاساي اللي احنا المفروض نكتبه. طبعا احنا جايين النهارده عشان نعلمك ازاي تقفل سؤال المقالي بالمواصفات الجديده ايا كان مستواك. فصحصح كويس قوي كده وركز معايا، عشان حرفيا باذن الله المحاضره دي هتبقى غير اي محاضره موجوده على يوتيوب، ان انت حد يعلمك ازاي تكتب الانترودكشن او الكونكلوجن او الى اخره. احنا هنتعلم كل حاجه، بس هنتعامل معاها بذكاء، وهنعرف ايه الحاجات اللي بتنقصك درجات، ودي اهم حاجه، وازاي نتجنب ان ننقص الدرجات دي، ونعرف ازاي نكون جمل ونكتب عن اي موضوع. هتاخدوا النهارده ان شاء الله مواضيع صعبه جدا، تبان صعبه جدا، ولكن هفهمك ازاي تتعامل مع اي موضوع عندك بطريقه سهله جدا، وعن طريق ان انت تكون جمل بشويه كلمات هديها لك هتحفظها ان شاء الله، هتقفل بيها سؤال المقالي. وركز معايا، انا بقول لك كلمات وليست جمل، مش هتحفظ جمل، هتحفظ كلمات. تمام؟ فنقول بسم الله كده ونبدا مع بعض. اول حاجه لازم تعرفها حاجه اسمها الكوركشن بنش ماركس. قبل ما اجي اقول لك تعالى يا حبيبي بقى اعلمك المقدمه بتتكتب ازاي والخاتمه والبادي، النماذج الاسترشاديه جابت المقدمه والخاتمه، ولكن ده مش معناه ان هو مش هيطلب بادي. ما هو بما ان هو طلب مقدمه وخاتمه، فاحتمال كبير برضو حضرتك مطلوب منك تكتب البادي، الجزء بتاع الشرح. فمش هقول لك هشرح لك ازاي تكتب مقدمه وخاتمه فقط، انا هشرح لك ازاي تكتب مقال كامل بكل اجزائه باذن الله، وزي ما قلت لك ايا كان مستواك، وهحفظك جمل مش كلمات. طيب نيجي نقول بسم الله كده ونعرف الخطوه الاولى، البنش ماركس. يعني ايه مس مي؟ يعني انت تتحاسب على ايه؟ تعالى اقول لك ايه الحاجات اللي بتنقصك، ايه الحاجات اللي بتخلي مصحح يبص في ورقتك كده ينقصك درجه او درجتين، وبتحصل وحصلت قدام عينيا من غير ما يقرا ولا يجي جنب المقال بتاعك. هديك شويه ريكومنديشنز كده وشويه تعليمات وتوصيات لازم تحطها في دماغك، ودي والله اهم من ازاي تكتب مقدمه وازاي تكتب خاتمه، لان الكلام ده هبل مش هياخد مننا اي وقت خالص. طيب ايه الحاجات يا مس مي اللي بتصحح او اللي حضرتك بتقول لازم يعني في وعينا كده وفي تفكيرنا واحنا بنكتب المقال او السؤال المقالي بتاعنا، ايا كان بقى بادي او كونكلوجن او انترودكشن، ايا كان ايه بقى الحاجات دي؟ اول حاجه عندك البانكتويشن، لازم تلتزم بادوات الترقيم. ما ينفعش اعلمك تكتب بادي او تكتب انترودكشن وانت ما تعرفش ان انت ممكن تنقص درجه او درجتين لانك مش ملتزم بادوات الترقيم. زي ايه مش ماي البانكتويشن؟ زي مثلا اول حرف دايما لازم يبقى ايه؟ حرف كابيتال، ما يبقاش حرف ايه؟ سمول مثلا. طيب وزي اهم اداه من اداه الترقيم الكوما والفول ستوب، لازم تلتزم بالكوما باماكن الكوما والفول ستوب والكابيتال لتر. حضرتك مش هتحتاج في ادوات الترقيم اكتر من كده. طبعا بغض النظر ان احنا عندنا اول جمله ممكن نستخدمها كسؤال عشان نعمل هوك او خطف انتباه، السؤال ده بيخطف الانتباه دايما، اسمه ريتوريكال كويشن، سؤال تقريري بنخطف بيه الانتباه. فانا ممكن كمان استخدم ايه؟ الكويشن مارك. طب يا مس ماي الاكسكليميشن، التعجب، استخدمها؟ ممكن نستخدمها مفيش مانع، ولكن انا مش عايزاك تكتب جمل معقده في التركيب وتيجي تكتب جمله التعجب تكتبها بتكوين غلط فتنقص. فانا مش عايزه ادي اي مجال للنقصان. زي ما قلت لك انا هدفي في الفيديو ده انك تقفل باذن الله ايا كان مستواك في سؤال المقالي. طيب النقطه الثانيه عندك السبيلنج. سبيلنج يعني ايه؟ يعني الحروف بتاعت الكلمه. لو انت مش عارف تكتب كلمه ما تكتبهاش، انت بتتحاسب على السبيلنج في السؤال بتاع المقالي. بمعنى لو حضرتك طلب منك مثلا تكتب مقال او مقدمه عن قدوتك في الحياه، هتيجي تقولي قدوتي الرسول صلى الله عليه وسلم، حضرتك ما تعرفش تكتب كلمه بروفيت، ما تعرفش بروفيت بالبي ولا البي ولا ولا اف ولا بي اتش، انت ما تعرفش، ما تكتبهاش، انت تتحاسب على السبيلنج. فما تحاولش تكتب كانك بتكتب في موضوع تعبير بالعربي، وتنقي كلمات انت عايز تقولها عشان تدي الموضوع بتاعك قيمه، وفي نفس الوقت هتنقصك مش هتدي له قيمه. تمام؟ فالسبيلنج دي تاني حاجه بنتحاسب عليها. تالت حاجه بنتحاسب عليها الجرامر او الستراكشر، تكوين الجمل يا شباب. تيجي مثلا تلاقي واحد ما شاء الله كاتب ايه؟ ايجيبت، وبعدين يقول لك كده هاف، وبعدين many famous places او many landmarks. حلو، برافو عليك، بس كاتب لي ايجيبت هاف في اول سطر، يعني انت كده غلطان في الجرامر. انت كده ما شاء الله وبقى لك 12 وحده بتاخد جرامر، وفي الاخر ما انتش عارف ايجيبت دي جمع ولا مفرد، فاكتب لي ايجيبت هاف. فانت لازم تركز على التكوين بتاع الجرامر بتاعك، وعشان تتجنب اي خطا في الجرامر
احرص ان انت تكتب جمل بسيطه مش معقده. فتاني هنبه وهنوه ان انا عارفه حبايبي بالذات طلاب اللغات واللي مستواهم متقدم شويه ادفانس، هو شايف ان هو يقدر يكتب يقدر يعبر، ده جميل، بس ده في مقال او اساي للاي يو سي مثلا، او انت رايح تاخد كورس انجلش في البي يو اي ايا كان. لكن هنا انت عايز تجيب الفول مارك، فاحرص انك تكتب جمل بسيطه في التكوين عشان تتجنب ان انت يبقى عندك غلطات في الجرامر. فدي ثالث ريكومنديشن هقول لك عليها، الجرامر هتتحاسب عليه، وخصوصا يا شباب لو غلطت في الجرامر بتاع اول سطرين يا ربي، يعني المصحح جاي يقرا كده لقى غلطه، ده هيركز معاك وهينقصك من درجه ودرجتين من غير اي حاجه. تمام، وحصلت يا جماعه، وخلينا نتكلم بصراحه وبتحصل على طول. ورابع حاجه بقى، ودي اللي كتير جدا بيتجاهلوها والساده المدرسين بيتجاهلوها، مع ان دي اكتر سبب ان الطلاب تنقص عليه درجات، الهاند رايتنج والباراجرافينج. الباراجرافينج دي اللي هي تقسيم المقال بتاعك الى 3 باراجرافات، مقدمه وخاتمه وجسد. وبما ان هو اصلا مش هيطلب منك تكتب مقال كامل، فاحنا ما عندناش مشكله في الباراجرافينج، احنا كده كده بنعرف ازاي نكتب باراجراف، وازاي بنسيب اول حته بس فاضيه اسمها الاندنت وهعلمها لك دلوقتي، وبنعرف نكتب باراجراف كويس الحمد لله. ولكن دي المصيبه، الهاند رايتنج. وهنا يا جماعه ابدا اقول لك خلي بالك خلي بالك، يجب ان يكون خطك مقروء، خطك يبقى مقروء. ما قلتش جميل، انا قلت مقروء. بلاقي ناس خطها حلو قوي ولكن مش مقروء، ولاقي ناس خطها معتدل او خطها بسيط ولكن مقروء. والقاعده الاولى اللي للاسف محدش بيعلمها ان انت تسيب مسافه بين الكلمه واختها. يعني تيجي تكتب لي مثلا كده ايجيبت، ماشي، وبعدين تكتب لي كده is a country، ماشي، in North Africa، الله عليك، that has many، ماشي. الخط ده مش مقروء خالص، كل ده بالنسبه لي عباره عن كلمه واحده، لا كلمتين، عشان انت سبت مسافه بعد كلمه ايجيبت. بص ده لزق الكلام كله في بعضه كده، طبعا الخط مش مقروء، حتى لو كاتب جمل حلوه جدا خطك مش مقروء. تاني حاجه ركز معايا، شايف كلمه هاز عمل ايه؟ حط الاتش جنب كلمه ذات، والاي اس بعيده، فاللي هيجي يقراها هيقرا هاز. ايه هاز دي؟ ايه هاز؟ اسمها هاز؟ عايز تقول هاز؟ هاز تكتب كده يا حبيبي، هاز، حروف الكلمه جنبها، وبين كل كلمه وكلمه بتسيب مسافه. ايا كان خطك ارجوك، ده ممكن مصحح يجي ما يعرفش يقرا خطك اصلا ينقصك من درجه لدرجتين، صدقني وحصلت قدام عينيا، هتنقص من درجه لدرجتين لمجرد ان انت خطك مش مقروء. فهرجع تاني واقول لك الهاند رايتنج، الخط يا شباب ارجوكوا اكتبوا بخط مقروء. هنكتب نفس الجمله بس هنسيب مسافه ايجيبت، وبعدين هقول لك از. بص انا خطي مش احلى حاجه، عملت ايه؟ سبت مسافه بين ايجيبت واز وبعدين هقول ايه؟ كونتري اهي، كونتري كلمه، والأ كلمه، الأ دي اسمها اداه نكره ومعرفه، وكونتري كلمه نون، وبعدين مسافه كونتري، مش هقول كونتري لازقه فيها، وبعدين هقول ان، وبعدين هقول نورث افريكا. طبعا افريكا اسم علم فبروبر ناون حطيته بحرف كابيتال، وبعدين ذات هاز، وهقوم جايه قايله كده ذات، ادي هذا اهي، السطر ما كفاش نزلت تاني على سطر عادي مش مشكله. ذات هاز many، وكمل الجمله touristic اهي، touristic places، وهقفل الجمله بتاعتي فول ستوب. وشايفين البنكتويشن تحت دبل دوت كده او دبل داش عشان ابين للمصحح. في مصححين كتير بيرتاحوا، عينيهم بترتاح لما تلاقي انت حاطط لي دبل دوت تحت البنكتويشن بتاعك، انت بتريحني والله، انت عيل جدع بجد، شكرا، 6 من 6. فتلاقي نفسك واخد درجه كويسه، واخد درجه نهائيه، خصوصا لو ما عندكش طبعا مشاكل في الجرامر. يعني لو انت مثلا قلت كده Egypt a country in North Africa، هنا في غلطه جرامر. ايه غلطه الجرامر؟ انت حضرتك نسيت الفعل. مصر بتكون، ما ينفعش اقول Egypt a country، Egypt is a country، فين الفعل عندك؟ لازم تحطه. تمام، فدي كده ممكن تنقصك، خصوصا لو في اول سطرين. country، لو انا نسيت قلت Egypt is country، مش كده انقص. بص هي طبعا ان شاء الله غلطه مش ملحوظه، ولكن برضه ممكن تنقص عليها. فانت عارف ان ده اسم مفرد لازم تحط قبله Egypt is a country in North Africa. تمام، مصر بتكون بلد، مش ده بلد اسمه مفرد؟ ايوه، يبقى حط او ان.
حسب الكلمه بقى تبدا بحرف فاول بصوت متحرك او بصوت ثابت او الصوت اللي هو ايه كونسونانت. طيب كده يا جماعه خلصنا التوصيات بتاعتنا. نبدا بقى يا مسمي نكتب بقى ايه الباراجراف. جميل. طبعا انت عارف ان الاساي بيكون من ايه؟ من باراجراف، فقرات. كل فقره ليها اسم. عندك فقره المقدمه، عندك فقره الجسد البودي، وده اللي له اسم تاني اسمه البلك، وعندك فقره اسمها الكونكلوجن الخاتمه. حلو جدا. ايه الفرق بين الثلاث فقرات دول؟ المقدمه دي بنفتح بيها الكلام، بنقول احنا هنتكلم عن ايه. وطبعا المقدمه دي يفضل ان احنا نبداها بحاجه اسمها هوك. يعني ايه هوك؟ هوك يعني خطاف. طبعا الكلام ده عندنا فين؟ في الرايتنج سكيلز. الخطاف ده بيشد الانتباه. جميل جدا. وبنحط حاجه اسمها ثيسز. ثيسز للاسف انا بلاقي ناس كتير بتنطقها غلط. انطق معايا لان دي كلمه اطروحه عندك في الجامعه، فمش معقول تدخل الجامعه وتقول ثيسز مثلا، اسمها ثيسز. يعني ايه ثيسز؟ يعني الفكره الرئيسيه. تمام. حلو جدا. يبقى بنعمل جمله خطاف، وجمله الخطاف دي خليني اقول لك افضل حاجه ليها حاجه من الاثنين. دي حاجه اسمها سيميلي. طبعا الشباب بتوع اللغات عارفين يعني ايه سيميلي، خدوها في الشعر في البويتري. سيميلي يعني تشبيه، او تبدا بكويشن سؤال. الهوك ده افضل حاجه ليه يا اما ابدا بتشبيه يا اما ابدا بريتوريكال كويشن سؤال تقريري. تمام. طيب وطبعا عندنا تاني عنصر في الانترودكشن بيكون عندنا الايه؟ الثيسز. ثيسز يعني ايه ثيسز؟ الفكره الرئيسيه او الفكره الاساسيه للموضوع، صلب الموضوع. جميل. طيب البالك بقى او البودي ده بيبقى فيه الشرح يا شباب. ده بيبقى فيه كل الشرح، كل الاكسبلانيشن. بشرح فيه بقى، بدي فيه اكزامبل. يعني ما يطلبش منك تكتب مقدمه والاقيك بكل جرأه جاي تقول له فور اكزامبل. عارف المقدمه؟ في المقدمه فور اكزامبل. الاكزامبل ده بقى فين يا حبيبي؟ في البادي. كاتب لي في المقدمه فور اكزامبل، يبقى انا عندي الشرح كلمه because دي يفضل تستخدمها بشكل مينيمم، يعني بشكل مقلل جدا في المقدمه. ابعد عنها. المقدمه مش عايزه شرح ولا عايزه تفاصيل. احنا هنا بنشرح ايه؟ البادي. فبقول لك explain because for example. الكلمات دي كلها بتديني شرح. حتى بيجي لك في اسئله السكيلز يجيب لك 4 جمل ويقول لك مين الجمله اللي ما ينفعش تيجي في المقدمه؟ الجمله اللي فيها because. ليه؟ لان بتشرح. due to دي يعني لان بتشرح. دي طبعا روابط. for example for instance. يعني ايه for instance دي؟ يعني على سبيل المثال. هي for example يعني بيدي مثال. يبقى ده في البادي، ده مش في المقدمه خالص. يبقى انا لازم ابقى عارف ان البادي ده شرح بشرح فيه. المقدمه ابعد ابدا عن طبعا الشرح، وابعد عن كلمه because ولا for example ولا الكلام ده. طيب نيجي بقى للكونكلوجن. بيقول لك الكونكلوجن دي بيبقى فيها حاجتين. اول حاجه فيها بتبقى عندك حاجه اسمها transition word. خلي بالك برضو الترانزيشن الكلمات الانتقاليه هي اولا وثانيا وثالثا، اللي هي مثلا زي first second third. الكلام ده كله بيجي في الشرح في البادي. طيب الكونكلوجن لا، ما انا مش هختم الكلام بتاعي اقول له اولا وثانيا وثالثا. وانا بختم الكلام بقول له فاينلي at the end. يعني ايه at the end؟ يعني في النهايه. حط بعدها كوما. طبعا ده اول حرف لازم يتكتب كابيتال. ابدا بالباراجراف بتاع الكونكلوجن at the end، او مثلا to sum all. to sum all او to sum او all in all. يعني ايه كلمة all in all؟ اهي all in all او overall يعني بشكل نهائي. يبقى انا بعمل ايه؟ بكتب كلمة transition. يعني ايه كلمة transition؟ transition يعني كلمة انتقالية. الترانزيشن هنا بنستخدمها في مكانين. بنستخدمها في البادي زي كلمة أولا وثانيا وثالثا. على الرغم من ذلك however although كل الكلمات دي روابط انتقالية بتنقلني بين الأفكار. وعندك كمان كلمة at the end to sum all in all. الكلمات دي بقى بتقول لك ايه؟ ركز كده، أنا بختم الكلمة، أنا بختم، فهنكتبها في الكونكلوجن. حلو. وإيه تاني في الكونكلوجن اسمها غير الترانزيشن، غير الكلمات الختامية؟ قال لك برضو في الكونكلوجن بنكتب حاجة اسمها call for action. يعني ايه كلمة call for action؟ يعني انت دلوقتي خلاص بتنهي المقال بتاعك، صح؟ نعمل ايه بقى؟ انت بتتكلم دلوقتي عن الصحة، نعمل ايه بقى؟ اخر الكلام ايه؟ بتتكلم مثلا عن التلوث، نعمل ايه بقى؟ يلا قول لي بقى الخلاصة كده نعمل ايه؟ فكلمة call for action دي طبعا عندنا call for action هي دعوة للتغيير
او دعوه لفعل شيء ما. يبقى انا كده بقول له في الاخر اعمل كذا، في الاخر كلنا نعمل كذا، في الاخر يجب ان نعمل كذا. يبقى دي عاده بنحط فيها كلمه should او must. من الجمل برضو اللي بنحطها في الخاتمه جمله should او must. طب يا ميس مي، هو دلوقتي طلب مني ان انا مثلا اكتب خاتمه من 5 سطور، يعني هحط الخاتمه كلها ازاي يا ميس مي؟ يعني هعمل كور فور اكشن كام جمله؟ اقول لك مثلا جملتين سطرين، نعمل دعوه للتغيير او حاجات بتوصي بيها في الاخر وانت بتقفل المقال بتاعك في سطرين. طيب وبعد كلمه الترانزيشن تبدا تعمل حاجه اسمها ريستيت. يعني ايه ريستيت؟ عندنا برضو في مهارات الكتابه، يعني اعاده. اعاده للايه بقى؟ اعاده للثيسز. هو بيقول لك حتى السؤال ده في السكيلز، انت بتعمل ستيت للثيسز، بتعمل ستيت ذكر للثيسز، الثيسز مش ذيسز، ثيسز، تمام؟ بتعمل لها ذكر في الانترودكشن، وبتعمل لها ريستيت او اعاده ذكر تاني في الخاتمه. فاذا الخاتمه تشبه المقدمه، وبيشبهوها دايما بالخبز بتاع الساندوتش، البانز، اللي هي العيش اللي فوق والعيش اللي تحت. طب اللي جوه بقى، اللي جوه اللحمه والكلام الحلو ده، هو ده البادي، تمام؟ طيب تاني بقى عشان نقفل الموضوع ده، الهوك بيجي في المقدمه بيكون عباره عن تشبيه بتستخدم فيه كلمه لايك او از، وانا هوريك دلوقتي تعمل ازاي هوك بالسيميلي او بالتشبيه، او سؤال اللي هو سؤال ريتوريكال، سؤال تقريري. وكمان بنعمل الفكره الرئيسيه، بنبدا نتكلم ندي كام جمله على الفكره الرئيسيه، حلو، ولا نعطي تفاصيل. يفضل او يستحب ان انا ما احطش كلمه بيكاز. طيب كلمه اولا ثانيا ثالثا اوعى تكتبهم في المقدمه، دول بيجوا مع شرح الافكار، وطالما شرح ده بيكتب في مكان واحد بس هو البلك. طيب او البادي. اخر باراجراف عندنا، اخر نوع هو الخاتمه. الخاتمه بنبداه بكلمه ختاميه بيحط بعدها كوما، ولازم تبدا بحرف كابيتال، زي at the end to sum all. احفظ الاسهل ليك، الاسهل ليك احفظها. all in all، انا بحب كلمه all in all دي جدا، تمام؟ to sum in conclusion. conclusion صعبه عليك، بلاش يا حبيبي، بل ايه؟ اكتب to sum to و sum بس، وحط بعدها كوما، عشان انت تاني بتتحاسب على الايه؟ بتتحاسب على البنكتويشن. اوعى تنسى انت بتتحاسب على، احنا عندنا الحساب هنا punctuation. فانت لو كاتب لي all in all ونسيت تحط بعدها الكوما، انت هتتحاسب، ممكن تنقص. زي ما قلت لك هحفظك كلمات تقدر تكتب بيها جمل عن اي موضوع، حتى لو ما اعرفش اي حاجه عن الموضوع ده، هبدا ان انا كده اكتب بالكلمات دي اكون بيها جمل. بس انت لازم تبقى عارف الموضوع بتاعك ايجابي او سلبي او مميزات وايجابيات، لان انا هنا هحفظك شويه كلمات positive او كلمات ايجابيه. الكلمات الايجابيه دي بنستخدمها لما بنتكلم عن شيء ايجابي، زي مثلا reading the benefits of sports، فوائد الرياضه. مثلا the role of journalism in human life، دور الصحافه في حياه البشر. خلي بالك هي ممكن تبقى سلبي وايجابي، يعني ممكن نحط فيها شويه سلبيات. فانا هستخدم هنا كلمات ايجابيه positive words. حلو، ايه هي الكلمات الايجابيه اللي انت عايزانا نحفظها مس مي؟ طيب قبل ما ابدا اقول لك ايه الكلمات الايجابيه دي، انا عايزه افكرك ان المقدمه ما هي الا شكل او وجه اخر للخاتمه. يعني لو انا بتكلم عن موضوع ايجابي، انا ممكن ابدل الكلمات دي في المقدمه والخاتمه. طبعا هو مش طالب منك مقال كامل، فالحمد لله. لو كان طلب منك مقال كامل كنت هقول لك في المقدمه اكتب important، في الخاتمه اكتب vital. نوع في الكلمات، هما الاثنين نفس المعنى، هما الاثنين سينونيم، تمام؟ فانا هنا الحمد لله هو طالب مني جزء واحد فقط من المقال، يا مقدمه يا خاتمه يا body زي ما قلنا. فمن الكلمات الايجابيه important، كذا is important in our lives، كذا is important in society، كذا has an important role in society. هكتب معاك كل الجمل دي دلوقتي لا تقلق. طيب vital يعني اساسي او حيوي، necessary for our society يعني ضروري للمجتمع بتاعنا. essential دي من كلمات المنهج جوه معناها ضروري. we can't do without ما نقدرش نعيش من غير. useful for our lives مفيد لحياتنا. we all need نقط الموضوع الايجابي ده in our lives كلنا محتاجينه في حياتنا. فحضرتك لو حفظت لي مثلا 1 2 3 4 5 6 7 ممكن تكتب 7 جمل، 7 جمل كامله في حاله الموضوع الايجابي ده، غير الهوك يبقى كده رقم 8، ده غير الثيسس بتاعتنا يبقى 9 جمل بمجرد بس ان انا حفظت شويه كلمات ايجابيه. والمطلوب منك تحفظ كلمات، تحفظ كلمات وتكون معايا جمل بالراحه كده زي ما هعلمك دلوقتي، تمام؟ هنكون مع بعض جمل
قلنا ما تقلقش، وهتشوف الموضوع بسيط جدا اسهل مما تتخيل. يبقى انا هنا هدفي تاني وباكد ان ايا كان مستواك تحصل على الدرجه النهائيه. وخلي بالك الناس اللي مستواها عالي بالذات طلاب لغات هم اكتر ناس they are more likely هم عندهم قابليه ان هم ينقصوا في سؤال الارتكل. ليه؟ مش عشان هم وحشين خالص، بالعكس عشان مستواهم ادفانسد، فبيبقى عندهم confidence ان هم يكتبوا جمل، فبالتالي بيغلطوا في الستراكشر او بيغلطوا في السبيلنج فبينقصوا درجات، لان هو واثق في نفسه وقادر يكتب فهو بينقص. فانا بخاف عليه زيه بالظبط زي اللي بيجي لي يقول لي يا ميس مي انا ما بعرفش اكتب جمله واحده. الاثنين نفس الخوف، بقلق على الاثنين نفس الشيء، لان حرام ان الطالب مثلا ما يدخلش كليه احلامه على درجه ونقصها في باراجراف، حرام، بحس ان هو شيء صعب يعني. طيب نيجي هنا على الكلمات السلبيه. عندك كلمه harmful. يعني ايه harmful؟ ضار. hurts the society يعني بيضر المجتمع. ممكن بدل hurts the society اكتب لك harms يضر المجتمع. طيب bad for us سيء لينا. damage كذا بيدمر بقى البيئه، بيدمر الحياه، بيدمر عقول الناس، بيدمر اي حاجه. يعني ممكن اقول لك using social media damages بتدمر البرينز، المخ، بيخلينا مثلا damages الكونكشنز، العلاقات، الكوميونيكيشنز، التواصل. فانا عندي كلمه damage دي بحطها بقى على حسب الموضوع اللي عندي. destroys يعني يدمر. has negative impacts يعني لديه اثار سلبيه. طيب لو عندي موضوع pros and cons يعني مميزات وايجابيات، ببدا استخدم كلمات زي دي. double edged weapon. فين كلمه double edged weapon؟ double edged weapon يعني سلاح ذو حدين. has advantages عنده ايه؟ مميزات. has disadvantages. has pros. has cons. اهي كلمات سهله جدا. has many benefits. يعني ايه has many benefits؟ لديه benefits من كلمات المنهج معناها فوائد. has many benefits. has many harms. has many harms لديه أضرار كثيرة، لديه مميزات كثيرة. أنا بتكلم عن الادفانتجز and disadvantages. ممكن أقول لك الجملة دي برضو حلوة تكتب في الموضوع اللي هو مميزات وعيوب. يعتمد على طريقة استخدام. يعني إيه بقى؟ depends دي من كلمات المنهج on how we use it. بيعتمد على كيفية how we use it. كيفية ايه؟ استخدامه. دي برضو من الكلمات اللي بنكتبها في الموضوع اللي يتحمل حاجة إيجابية أو حاجة سلبية. يبقى أنا كده عملت الجدول ده تحفظه. لازم تحفظه كويس قوي. أحفظه إزاي؟ هتحفظه كتابة كل كلمة من الكلمات دي بالمعنى بتاعتها. أنا ترجمت لك المعاني، فياريت دلوقتي أنت قاعد لو طبعت الPDF أو ما طبعتوش عادي مفيش أي مشكلة، اكتبه ورايا في كراسة. ما تضيعش وقت تقول هقفل بقى الفيديو واروح اطبعه واجي عشان اكون طبعته بقى عشان اعرف اشتغل مزاج. لا يا حبيبي، لا يا حبيبي، ما عندناش الكلام ده. عندك التابلت بتاع المدرسه شغل الPDF عليه وخد ملاحظاتك. مش عارف، في كراسه جميله كده زي القمر قدامك كده، اموره زيك كده، وتقعد تكتب فيها الفوكاب اللي انا قلتها دي بالمعاني بتاعتها وتحفظها لي كويس جدا كتابه كمان مره. طيب حفظت يا مس مي الكلمات، نبدا بقى نكتب ايه؟ المقال. وزي ما قلت لك انا هكتب معاك مقال كامل عشان اوريك المقدمه بتكتب ازاي، الجسد بيكتب ازاي، الخاتمه بتكتب ازاي. انا مش هختار جزء اكتبه معاك، انا ما اعرفش هو هيجيب لك ايه في الامتحان. افرض فاجئنا وقال لك رايت ذا بادي، هنعمل ايه؟ الشاطر بقى اللي هو بيبقى جاهز لاسوأ الظروف، يبقى ده جاهز لايه؟ للورست كيس سيناريو، جاهز لاسوأ الظروف، عارف ان البادي ده شرح، يبقى انا مسموح لي استخدم بقى بيكوز وفيرستلي وسكندلي والكلام ده، وعارف ان انا ممكن استخدم كلمات رابط زي however والذو. حلو. but and جميل. طيب المقدمه لا، هحط تشبيه وهحط خطاف هوك وهحط thesis. الخاتمه هبدا بكلمه انتقاليه ختاميه، فهو عارف بيكتب ازاي. فانا دلوقتي هكتب معاك اكتر من topic ونقيت مواضيع من المنهج ومواضيع صعبه شويه تبدو صعبه، وهنا بقى يجي الذكاء اللي انا عايزاك تتعلمه. عايزاك تتعامل مع الموضوع اللي شكله صعب بطريقه سهله جدا. يعني مثلا اقول لك مثلا اكتب عن قيمه مصر الحضاريه في التاريخ واثرها في بناء حضارات العالم. write about the Egyptian value in history, the Egyptian civilization value in history. civilization هي الحضاره. and its effect on other cultures and civilizations around the world. الله، ايه الموضوع الصعب ده يا مس مي؟ ايه مس مي الموضوع ده يا مس مي؟ عايزاني اكتب لك عن الحضاره المصريه واثرها على الحضارات الاخرى؟ انا اصلا على قدي.
هقول لك هتكتب عن ايه؟ هتكتب عن الاثار بجد، هتكتب عن المونيومنتس، هتكتب عن الاهرامات، عارف الاهرامات؟ هتكتب عن الاقصر واسوان. فانت هتعمل ايه؟ انت تتعامل مع الموضوع بذكاء. عايزني اتكلم لك على الحضاره المصريه؟ حلو، انا عارف انت قصدك على ايه، قصدك على الاثار والحاجات الحلوه اللي الفراعنه زينا نعرف نكتب عليها ونقول الحاجات دي قيمه وبتشد السياح والعالم بيتاثر بيها وبيجوا يتفرجوا عليها وكده. انا خلاص فهمتك تمام. فانت بتعمل ايه؟ انت بتشتغل بذكاء، انت بتشتغل بذكاء. فمش عايزه حد يرجع يقول لي انا ما بعرفش اكتب. هتعرف تكتب ان شاء الله، هتعرف تكتب. هنكتب مع بعض كذا جمله دلوقتي، وهحاول وانا بكتب احط اخطاء، وبعدين اخليكم تصححوا معايا الاخطاء دي، ونتعلم تكوين الجمل الصح، ونتعلم نكتب عن اي موضوع مهما يبدو ان هو complicated او معقد كده في الصيغه بتاعته، هنعرف نكتب عنه برضه تمام. عن طريق ايه؟ ان شاء الله الجدول اللي احنا لسه حافظينه مع بعض ده. طب يلا نقول بسم الله كده. هو عايزني اول موضوع اكتب عن ايه؟ عن how to solve يعني نحل financial مالي، حاجه لها علاقه بالفلوس. crisis كل ده من كلمات المنهج عندك، يعني الازمه الماليه. and increase ونزيد national income الدخل القومي. يا ميس مي احنا على قدنا، يا ميس مي غلابه، عايزانا نكتب عن ازاي نحل الازمه الماليه وازاي نزيد الدخل القومي. هتكتب ان احنا لازم نزرع، ولازم نبقى عندنا مصانع، ولازم نجيب سياح، ونهتم بالاماكن السياحيه. بس تعرفش تكتب الكلام ده؟ هتعرف ان شاء الله، وكلماته كلها سهله وبسيطه. وهعلمك ازاي تكتب المقدمه بتاعته والجس بتاعه والخاتمه بتاعته تمام. حلو، يلا نقول بسم الله كده ويلا نبدا مع بعض. حلو قوي. طيب اول حاجه هبدا بيها ايه؟ الهوك احنا قلنا هنبتدي بشكلين، يا اما الشكل بتاع التشبيه يا اما الشكل بتاع السؤال. ممكن كمان ابدا بالشكل بتاع there is no doubt لا يوجد شك، براحتك. انا هبدا لك الهوك دلوقتي بكذا شكل. حلو، هقول لك اول حاجه there is no doubt لا يوجد شك، وخلي بالك ان التي بتاعتي كابيتال. there is no doubt، وبص انا بعمل ايه؟ سايبه مسافه بين الكلمه والثانيه. there is no doubt. الله بقى عليك لو لقيتك بتقول لي there is no doubts، هصوت ليه؟ عشان is ما تجيش مع الجمع. there is no doubt. there is no doubt ايه اسمها ايه؟ that لا يوجد شك ان، دي هوك اهي. solving انا جبت الموضوع اللي بعد تو ده شلت التو، ما انا مش هقول how to، يبقى عملت ايه؟ حطيت ان جي، حل. لا يوجد شك ان حل يعني ايه؟ جبت solve حطيت ان جي. solving the financial انقلها crisis and بتعطف، اوعى تنسى بتعطف الافعال. solving يبقى الثانيه هتبقى increasing زيها طبعا، ما تحطش دايره على كلمه solving. and increasing الناشونال income الدخل القومي. is ايه؟ ممكن بقى نكتب، خدوا رايي يعني او تشاركوا معايا. is a priority for every citizen in Egypt. لو انت بتعرف تكتب priority، بتعرف تكتب كلمه citizen من غير اخطاء، هي اولويه لكل مواطن في مصر، الله عليك اكتبها. بس مش عارف تكتبها، هتغلط في كلمه priority، يبقى ارجوك التزم بالكتابه البسيطه. يبقى is vital او is a vital topic. بص انا بحاول اكتب كتابه اكتر. is a تكون is a ايه؟ a vital يعني ايه vital؟ مهم او اساسي. يبقى انا قلت الموضوع there is no doubt، وبعد ذات دي ذات معناها ان، ماشي؟ حط الموضوع بتاعك رصه، بس حط اي ان جي. لو عندك فعل شيل التو حط اي ان جي. واند بتعطف. ذات solving حل financial crisis الازمه الاقتصاديه. and و increasing الناشونال income يعني كان بقى الموضوع عندي زياده الدخل القومي. ماله بقى؟ is a vital topic موضوع ايه؟ اساسي for all of us. يبقى بدل ما اكتب is a priority for every citizen كتبت is a vital topic for all of us. وركز معايا صديقي اللي مستواه عالي، انت لو بتكتب حلو قوي بس غلطت في سبيلنج كلمه priority صدقني هتنقص، لو المصحح لقطها هتنقص ومع حق ينقصك. فتراي تو كيب ات سمبل، ميبقاش فيه اي ريسك، احنا مش عايزين ريسك، دي ثانويه عامه تمام. طيب نكمل بقى الكتابه بتاعتنا. انا كتبت كده بتاع سطرين مثلا، انا خطي كبير شويه، هو المصحح هيبقى مثلا بيقيم خطك برضو خلي بالك. فلو خطك كبير وهو طالب 5 سطور ما تكتبش 5 سطور، انت خطك كبير اكتب له 8. طب لو خطك صغير هو لازم تكتب 5 للاسف، فانت كبر خطك شويه. ولو متوسط الله جميل اكتب له 6 ونص 7 تمام.
طيب يبقى there is no doubt that solving the financial crisis and increasing national income وزيادة الدخل العام is a vital topic for us. موضوع مهم لينا كلنا. طيب نبدأ نكتب برضو في الكلمات التانية احنا قلناها. we all كلنا جميعا أو نحن جميعا we all must يجب. ماشي نقول ايه take part نشارك أن we must take part in في solving إن بنحط بعدها ing يجب أن نشارك take part in في ايه solving ايه this problem هذه المشكلة. طيب ونعمل ايه تاني؟ انا بكتب المقدمة خلي بالك انا ما ينفعش اكتب because والكلام ده. we must all take part in solving this problem and ايه رأيك في كلمة overcome؟ الله ده عندنا في المنهج مش نتغلب على overcome it نتغلب عليها. حلو قوي حلو جدا. طيب فابدا اكتب كده increasing. بص انا عملت ايه حرف ايه كابيتال فول ستوب ما بنساش البنكتويشن بتاعي. increasing زياده الناشونال income الدخل القومي يستطيع can وبعدين اقول لك ايه make ان يجعل can make our lives حياتنا better أفضل. ممكن كمان أقول it can raise يمكن أن تزود أو ترفع. أنت اللي بترفع يبقى raise مش rise. it can raise our اكتب بقى life standard أو standard of life يا إما أسلوب الحياة أو مستوى الحياة life standard أو standard of life. خلينا نقول life standard نعكس الكلمات life الأول وبعدين standard. إحنا بالعربي بنقول مستوى الحياة بالإنجليزي بنعكس بنقول life standard. عايز تقولها بنفس ترتيب العربي قول standard of life. تمام يبقى it can raise our life standard لازم تشتغل كده وأنت بتكتب and make Egypt ويجعل مصر a rich country بلد غنية. بسم الله ما شاء الله. دي مقدمة ما قلتش فيها أي تفاصيل. ما قلتش فيها إزاي هنخلي مصر بلد غنية. ما قلتش فيها إزاي هنرفع من مستوى المعيشة. ما قلتش فيها إزاي هنحل الأزمة الاقتصادية. بس قعدت أتكلم عن الموضوع. بدأتها بجملة هوك. عايز تبدأ بسؤال قول is there any doubt. يعني هنا أنا بدأت بجملة إيه there is no doubt. عايز تخلي الموضوع يعني شيق أكتر ابدأ بإز. is there any doubt that crisis is a vital topic for all of us. في الآخر بقى اوعى تنسى طالما بدأت بإز لازم تحط لي إيه هنا question mark. ليه؟ لأن ده بص كل ده هل يوجد شك أن حل الأزمة الاقتصادية وزيادة الدخل القومي موضوع مهم لينا؟ كل ده جملة واحدة. تمام؟ بعدين قلت لك كلنا يجب أن نشارك فين؟ في حل الأزمة الاقتصادية، حل المشكلة دي وأوفركم نتغلب عليها. طيب it increasing زيادة الناشونال انكم. عشان تبدأ بالكلمة لازم تحط لها ing. يعني كلمة يزود increase ابدأ بيها بقى خليها زيادة خليها ing. كلمة يفهم understand عايز تخليها فهم حط لها ing ابدأ بيها ب ing. يبقى فهم الدروس understanding lessons. طيب to understand برضه هي نفسها understanding يعني بدل لو تبدأ ب ing ممكن تقول to understand. تمام حط to والفعل في المصدر بس الأفضل وده المعتاد إنك تبدأ ب ing. حلو كده أنا كتبت الإيه المقدمة. طب نبدأ بقى دلوقتي نكتب مع بعض الجسد. إزاي هنعمل الكلام ده؟ إزاي هنقدر إن إحنا نحل المشكلة الاقتصادية؟ وده الكلام اللي لسه قايله لك ما تقلقش أبدا الموضوع بسيط. أنت بس محتاج تتكلم عن إيه؟ زيادة المصانع زراعة الأراضي تصدير المحاصيل الزراعية هتتكلم عن السياح. ابدأ بالأسهل ليك. نبدأ بقى إيه في البادي. ده كده البادي طبعا اوعى تكتب فوقه كده البادي لا احنا مش بنعمل كده احنا هو عارف ان هو البادي. طيب نبدأ بقى نتكلم. firstly طالما انا بكتب بادي يبقى لازم نقول كده
اقول مثلا tourism. ميس بعد الكوما يا ميس احط تي كابيتال؟ لا يا صديقي، الكوما ما تحطش كابيتال لاتر بعدها. ولو انت مش عارف الموضوع ده شوف محاضرات البنكتويشن، ولازم تبقى مذاكر البنكتويشن. على فكره ان شاء الله هننزل محاضرات البنكتويشن في ليله الامتحان، نراجع كل حاجه، ما تقلقش ابدا. ليله الامتحان احنا هنفرم المنهج كله، هتعيش معايا على اليوتيوب، تفتح نايم قايم، كتاب مجاني، كل حاجه تمام، ما تقلقوش من ليله الامتحان. مش عايزه احرق اي تفاصيل عن ليله الامتحان دلوقتي. طيب firstly tourism، ماشي مالها tourism؟ كان تستطيع increase. ميس مش المفروض يا ميس مي tourism والات بتحط اس؟ هقول لك صح، بتقول increases يعني اقول لك بص يا حبيبي في كلمه اسمها كان دي بتخلي اللي بعدها يبقى مصدر. كان increase، حلو. tourism can increase our national income. تقدر تضيع. على فكره انا في حاجه ما خدتش بالي منها في الجمله اللي فاتت، المسافه الاولانيه اكيد انتوا خدتوا بالكم منها، ما شاء الله عليكم. انا بدات هنا من اول ايه السطر، المفروض كنت يعني اركز اكتر من كده واسيب مسافه هنا. طب يا مش ما يفرض بقى عملت في الامتحان كده، مش ما يعمل ايه؟ ما عشان كده بقول لك في الامتحان اكتب قلم رصاص الاول. طبعا انت لازم تبقى مركز في وقتك، اكتب قلم رصاص الاول عشان ما تتحطش في موقف زي ده، تلاقي نفسك ان انت خلاص خلصت كتابه وكله بالجاف ونسيت تسيب المسافه، فممكن تنقص نص درجه عليها او درجه. طب ليه؟ فاحنا نكتب قلم رصاص الاول وبعدين نحبر، عشان حتى لو عندنا اخطاء نبقى راجعينها ان شاء الله. تمام؟ طيب هنا بقول لك firstly اولا التوريزم، هنا سبت مسافه اهو، شطوره بسمعي. tourism can increase in national increase in national income. national لازم خط يبقى مقروء. income واقول لك ايه؟ by ايه؟ giving us the chance، اعطاؤنا الفرصة to نكسب نقود. يعني ايه؟ earn. جميل. ايه رأيك نقول عملة أجنبية؟ دي صعبة شوية، foreign currency، فاحنا ممكن نقول dollars. لو انت صعب عليك تكتب foreign currency اكتب dollars. تمام؟ انا ماشية مع الاسلوب الاسهل. to earn هقول لك كده foreign currency، عملة صعبة او عملة أجنبية. ممكن اقول hard currency تمشي، هيترجمها لك صح. hard currency العملة الصعبة. تمام؟ طيب ونكتب ايه تاني؟ tourists كابيتال اهي come to Egypt and spend money in it. طيب هنعمل ايه بقى؟ so we بعد تحط كوما we must build many. ممكن تكتب facilities وممكن تكتب places أماكن for them ليهم to enjoy عشان يستمتعوا بيها. بسم الله الرحمن الرحيم. عن التوريزم بس كتبت 1 2 3 4 5. قول عشان خطي كبير شوية 4 سطور. تمام؟ ندخل بقى في اللي بعده. ايه تاني ممكن يزود الدخل؟ secondly كما برضو بعد secondly. ايه تاني بيزود الدخل يا جماعة؟ ممكن اقول agriculture الزراعة، زراعة المحاصيل الزراعية وتصديرها. ممكن كمان اقول صناعة. اختار لك واحدة من دول، مش لازم تكتب على الاثنين. نكتب ايه؟ industry. we must increase، يجب ان نزيد industry in Egypt، نزود الصناعة في مصر. through أو by building عن طريق بناء many factories العديد من المصانع. بص أنا بعمل إيه؟ أنا بكتب عن طريق بناء، يبقى by أو through. هتلخبط في كلمة through فاكتب by. هتلاقي نفسك في ريسك صغيرة تتلخبط في كلمة، سهل على نفسك. اكتب by. by ايه؟ by بيجي بعدها ing. ليه قلت building؟ عشان اي حرف جر بيجي بعده ing. جميل. many factories العديد من المصانع. شوفوا factories عملت لها ايه؟ شلت الواي حطيت لها اي اس عشان جمع. حلو. وحطيت الفول ستوب بتاعتي. اقول we can increase نستطيع ان نزود. عمال اكتب كلمة increase كتير. الاكسبورتس الصادرات
and decrease ونقلل الامبورتس الواردات. بص انا ما كتبتش غير عن الايه؟ السياحه والصناعه. انت ممكن تقدر كمان تكتب عن الزراعه، ده لو معاك وقت طبعا ومعاك مساحه في الورقه. تقول agriculture can help us تساعدنا to increase نزود الناشونال انكم. ازاي؟ we can produce crops نستطيع ان ننتج المحاصيل and sell it او export it to other countries ونصدرها للبلاد الاخرى. جميل جدا. طيب انا كده كتبت معاك المقدمه والخاتمه لموضوع صعب، المقدمه والبادي لموضوع صعب، موضوع مش سهل ابدا. خلي بالك بس دي تبان اصغر مش عشان هي اصغر، عشان الخط، بس الخط مختلف، الخط سكيله اكبر. طيب نيجي بقى نكتب الخاتمه. الخاتمه بتاعتنا اقول لك اكتب خاتمه للتغلب على الازمات الاقتصاديه. ما تقولش انا مش عارف اكتب، هي نفس الافكار اللي كتبناها في المقدمه ولكن بصيغه اخرى، وهنبداها بكلمه طبعا تصم او all in all زي ما قلت لك. انا بحب كلمه all in all، all in all مفيش اي مجال انك تغلط فيها، حط بعدها الكوما. ماشي. طبعا انا غلطت تاني هنا عشان ما سبتش مسافه. all in all. ركزي بقى. ماشي. نعمل ايه بقى؟ نعيد نفس الافكار بتاعه المقدمه. solving حل ال financial الاقتصادي crisis أزمة اقتصادية، لازم خط يبقى مقروء and increasing، بس العنوان بتاعي خلي سطر أساسا. increasing إيه؟ الناشونال income الدخل المصري. أهم حاجة مسافة بين الكلمة والتانية. تمام؟ طبعا هنا خيشت معايا شوية، أنا المفروض كنت أسيب مسافة أكبر من كده. طيب بتعمل إيه بقى؟ can have أو is an. ليه an؟ عشان هقول الكلمة الجاية دي essential بدل important topic essential topic. أنا هنا قلت an عشان essential. ها؟ ركز، مش essential، an essential topic for everyone لكل شخص. we all كلنا live بنعيش in the same country في نفس البلد and face ونواجه the same problem نفس المشكلة. طيب everyone كل الأشخاص، ممكن بقول every citizen عادي، لو هتعرف تكتب كلمة citizen من غير أخطاء اكتبها، مش هتعرف خليك في الأمان. everyone should، طبعا أنا بدأت أكتب إيه؟ الدعوة call for action should work together. لو هتعرف تكتب كلمة cooperate اكتبها، مش هتعرف تكتب work together أو work with each other. وبعدين and work hard ويعمل جاهدا to increase عشان نزود our country's income أو the income of our country الدخل بتاع بلدنا the income of our country. 1 2 3 4 5 6 7 سطور، ده جامد جدا. عشان خط كبير شوية أنا محتاجة أكتب كمان سطر يعني أو حاجة. وبعدين هقول we all كلنا، طبعا دعوة للتغيير can have a better life، بس مش هقول ازاي. and a better future، وكلنا هيبقى عندنا ايه؟ a better life and a better ايه؟ future، ومستقبل افضل. جميل. انا كده كتبت لك موضوع من اهم واصعب المواضيع اللي عندك. بص معايا بقى هنا، طبعا كنا عاملين كانت في اصل البلان يبقى عندنا 7 days challenge، بس احنا قررنا نغيره مبقاش 7 days challenge، 7 topic تحدي ال7 مواضيع كتابة. اكتب 7 مواضيع كتابة وادخل الامتحان. ما تدخلش الامتحان وانت كاتب اقل من 7 مواضيع كتابة، 7 مقالات او 7 اجزاء من المقال. طب هنكتب انهي جزء يا مس مي؟ عشان كده بقول لك يا صديقي اتدرب على كتابة جميع الاجزاء، فاعتبر نفسك بتكتب مقال.
مطلوب منك تكتب عن الموضوع ده write an essay about the role of education، دور التعليم في الادفانسمنت، يعني في التقدم. تمام. طيب ميس التعليم ده شيء ايجابي، فانا هرجع للجدول اللي فيه حاجات ايجابيه وهملى منه المقدمه. المقدمه ممكن تكون 6 لمثلا 5 سطور. Education is important, education is vital, education is has a big role, education is necessary, we all must have education, education is good, education helps us, education، كل الحاجات الإيجابية اللي احنا قلناها. تمام؟ طب ازاي؟ مش شغلتي، ما هو أنا مش هينفع في المقدمة أكتب لك ازاي، دي introduction، مقدمة، ما ينفعش أكتب لك فيها ازاي، ما ينفعش أشرح لك فيها، غلط أكتب كلمة أصلا because فيها. طيب عندي بعد كده كلمة إيه؟ البادي. ازاي التعليم بيخلي مخك احسن، بيخلي عندك وظيفه احسن. it makes you have a better job in the future. you can earn a lot of money if you have a good education. تقدر تكسب الكثير من الاموال لو انت عندك good education، تعليم جيد. تبدا تقول بقى ان احنا لازم نهتم بالمدارس، لازم نهتم بالجامعات، we must look after schools, we must look after the universities. تبدا تقول بقى we must help students to learn, we must improve البوكس. عايز تقول كلمة curriculum، المناهج، ماشي، مش عارفها بجد ما تكتبهاش. منها من كلمات المنهج عندك كلمة اسمها curriculum vitae، هي السيرة الذاتية، قلت لك كلمة curriculum وحدها معناها منهج. فتقول we must improve أو develop curriculums، حلو، مش عارفها بلاش، واكتب improve البوكس، improve subjects. we must look after types of education, we must help the student to be better and have a good life, we don't have a bad life، والكلام ده جميل جميل جدا. وبعدين طبعا هكتب عن الخاتمه او الكونكلوجن بتاعه الاديوكيشن، اللي هي يا جماعه نفس المقدمه بس هبداها بكلمه all in all، احلى كلمه تكتب بيها الخاتمه دي اسمها ايه؟ transition word، بنبدا بيها الخاتمه. وخلي بالك انت هنا ممكن تكتب firstly، secondly، however، because، كل الكلمات دي اللي بتشرح، او for example على سبيل المثال، عشان تبقى انت بتكتب body صح. تمام. طيب المقدمه زي ما قلنا انا هكتب بس شويه كلمات ايجابيه او سلبيه. طب في الخاتمه بعد all in all هتبدا تكتب برضو نفس الكلام اللي احنا كتبناه في المقدمه، وبعدين تنهي بقى we should we must. اخر جملتين عندك في الخاتمه لازم we should we must، دي اسمها دعوه للتغيير. ميس مي لو ما عملتش كل الكلام اللي انت قلتيه ده وكتبت موضوع حلو بس من دماغي، جميل، برافو، بس اهم حاجه تتاكد ان انت ما عندكش اخطاء في السبيلنج، ان انت خطك مقروء، ما عندكش اخطاء في الجرامر، وسايب مسافه بين الكلمه والثانيه. تمام. لو انت متاكد 100% من ده جميل، جو اون اكتب اللي انت عايز تكتبه. ولكن انا بقول لك الطريق للفول مارك، وده كان عنوان الفيديو من الاول، ازاي اجيب الدرجه النهائيه في المقال. وكده يا جماعه خلصت معاكم. طبعا عندكم هنا مواضيع جميله جدا تكتبوا فيها، ازاي عن الرول اوف ميديا ان سوسايتي، دور الميديا في المجتمع، طبعا دي ايجابيات وسلبيات. ازاي نقدر نهتم بالمنتال هيلث، ايوه دي موضوع الوحده الرابعه والخامسه والسادسه، اللي هي بقى البيرن اوت والاكزوشن وورك هارد، وعندك ويل بينج وسليب ويل وايت ويل ودو سبورتس والكلام ده، عشان تبدا تهتم بصحتك بتاعه البادي والصحه بتاعه المايند بتاعك. طيب هنا بيقول لك ده صعب شويه، الموضوع ده جاي من الوحدات الاخيره ال10 ال11 ال12 بيتكلموا عن نفس الموضوع ده، اللي هو حفظ التراث والهويه الحضاريه. How to taking pride، الفخر بالهيريتج، التراث، preserving our identity، والاحتفاظ بهويتنا. ميس مي ده صعب قوي نكتب عن ايه في ده؟ هقول لك. اول حاجه ده موضوع ايجابي صح، فهبدا في المقدمه اكتب شويه كلمات من الحاجات الايجابيه. It's vital for our society, we all must have it, we all must work hard to keep it، اللي ايه؟ الهويه والتراث بتاعنا. ماشي. طيب في البادي بقى هنكتب ايه؟ هقول لك نحافظ على الاماكن الاثريه، we must protect المونيومنتس والفيموس بليسز لايك ذا بيراميدز، encourage the tourists to come and visit us. طب نعمل ايه تاني؟ بصوا انا بتكلم باكسنت وحشه جدا عشان يعني ما حدش يقول لي انا مش فاهم الاكسنت بتاعتك غريبه، مع ان انا لو اتكلمت باكسنت حلوه المفروض ده الصح، بس انا بحاول ان انا اهدي الريتم شويه. ماشي. طيب هنا بيقول لك ايه تاني، تعمل ايه تاني عشان تحتفظ بهويتك التاريخيه. we must مثلا keep our traditions و customs، نحتفظ بالتقاليد والعادات، and don't
take traditions و customs from abroad من الخارج أو from other countries من البلاد الأخرى. we must keep our religion نحتفظ برeligion and ده مثلا rituals الشعائر الدينية. ودي كلمة من كلمات المنهج مش عارف تكتبها خلاص اكتب we must follow our religion. طب يا ميس كلمة religion صعبة عليا مش عارفة اكتبها. we must keep our Islam. يا ميس أنا مسيحي يا عم اكتب بقى وخلاص يا عامل ايه طيب أنا اكتب we must انت في الباراجراف ده مشيها مشي حالك تمام. مش عارف تكتب religion اكتب we must keep our Islam. طيب we must مثلا we mustn't copy from other people and take their habits. ما لاقيش واحد جايب لبنت حاجات وبيقول لها ماري مي باباها فين؟ روح لباباها الاول يعني. الراجل قاعد في البيت اكيد هو ممكن يكون مسامح الله اعلم بس يعني في حاجات غريبه بتحصل فدي كده ما عندناش مش بنكيب الايدنتيتي بتاعتنا. مع ان لو بصيت لبلاد العالم المتقدمه مثلا يابان كوريا بيحتفظوا بعاداتهم والايدنتيتي بتاعتهم جدا. هل ده بيقل منهم؟ ابدا. فانا مش عارفه ليه بيقل مننا ان احنا حد يبقى كونزرفتيف كده ومحافظ. طيب هنا بيقول لك البنفيتس اوف هافينج ا هوبي، فوائد ان انت يبقى عندك هوايه ماشي. دي موضوع عام جدا طبعا بتهلب يو تو مثلا بي بيزي وبتبقى you do something useful بتعمل حاجه مفيده. الريدنج اكتب عن الريدنج اكتب عن doing sports وجود بادي وجود مايند والعقل السليم في الجسم السليم. جود بادي از ان جود مايند مالها مش وحشه. هي المفروض تبقى ساوند بادي ان ساوند مايند بس مش مشكله مش لازم تكتب بالاكسنت الفظيعه اللي احنا. انا عايزه جمل صح تمام. وتكتب ان الريدنج بتبنفت المايند وان الريدنج makes us know a lot about the world and other cultures والثقافات الاخرى. اكتب اي حاجه من هي المشكله ان انت لازم تبقى عندك شويه كلمات من المنهج برضه خلينا نبقى واضحين يعني. طيب او ما عندكش كلمات من المنهج اكتب شويه كلمات الاجابه اللي انا فهمتها لك. يا ميس طب ما انا كده مش هاخد الدرجه النهائيه. هتاخد ان شاء الله لان انت كاتب جمل صح. وخلي يعني خلينا اسوء الظروف انا واحد مش عارف اصلا كلتشر يعني ايه تمام وكتبت 6 جمل اللي الميس قالت عليهم هاخد على الاقل 5 من 6 4 من 6 ولا تاخد 0. ده لو انت مش عارف كلتشر يعني ايه. بس لو انا واحد متوسط شويه هقفل بالتاكيد هقفل ان شاء الله. طيب write an essay about taking planning for our future ان انت تخطط للمستقبل. work hard for your goal بتkeep your goal in front of your eyes بتعمل جهادا لهدفك وتحطه قدام عينيك بتراي to achieve your goal. كل الكلام ده هنقوله بقى طبعا. والبلاننج از اورجانيزيشن وتنظيم. اخر موضوع عندك البريشس ريسورسز والسستينابيلتي. بسم الله ما شاء الله يا مس مايده انت مش متوصيه في المواضيع ماشي. من الاخر في الموضوع بتاع السستينابيلتي ده اكتب عن الانفايرمنت والتلوث والطاقه النظيفه الويند والواتر والانرجي وان احنا ما نستخدمش فيولز وما نستخدمش عربيات نركب عجله يا جماعه رايد ا بايك تمام عشان نحافظ على البيئه to protect the environment. والفاكتوريز بتطلع سموك the factories emits او give out دي من كلمات المنهج عندك بتطلع سموك وات هارمز اهي كلمه سلبيه هي موضوع سلبي. الانفايرمنت يعني من الاخر لما قال لك اكتب عن السستينابيلتي دي هتكتب شويه كلمات سلبيه تبع الايه تبع التلوث دامج وهارم وما اعرفش ايه وهتكتب شويه كلمات ايجابيه تبع الايه الكلين انرجي او الرينوبل الطاقه المتجدده انرجي. ميس يعني هو بجد هيجيب لنا مواضيع صعبه زي دي؟ ميس ما يجيب لنا موضوع عن القراءه وخلاص يا ميس ولا الرياضه؟ ممكن ما هو انا جايبه لك موضوع سهل اهو زي الهابي. بس انا بقول لك دي المواضيع دي 7 مشتقين من منهجك. ال7 دول بيغطوا 3/4 المواضيع اللي في منهجك. يعني عندك الموضوع الاخير ده مثلا اللي هو السستينابيلتي بيغطي معايا البولوشن وبيغطي معايا الانفايرمنت والطاقه الانرجي ده برضو عندك في المنهج. طيب الموضوع اللي قبله التخطيط للمستقبل ده تبع الوحده الثالثه كانت بتتكلم عن ازمنه المستقبل الوظائف والمستقبل وصناعه الافلام في المستقبل والصوت ثلاثي الابعاد. كل الكلام ده كان تبع التخطيط في المستقبل فتبع الوحده الثالثه. فالمواضيع دي 7 مواضيع مشتقه من المنهج بتاعك واي موضوع تاني هيجي له علاقه بيهم له علاقه بال7 مواضيع دول. فانت لو قادر تكتب عن ال7 دول ان شاء الله داخل وضامن درجه المقالي في الامتحان. اكتبوا يا جماعه واحنا معاكم. الملزمه دي موجوده في الوصف الديسكربشن. اكتبوا ابعتوا على جروب مور انجلش سوسايتي على الفيسبوك
لو انت مش من طلاب المنصه. لو انت من طلاب المنصه ابعت لنا على التليجرام، ابعت للمدرسين اللي هم موجودين معانا المساعدين على جروب التليجرام، واحنا هنصحح لك ونديك الدرجه ونقول لك اخطائك ايه. عايز تبعت على جروب الفيسبوك ما عندناش اي مشكله. طلاب اليوتيوب ابعتوا لنا هنصحح لكم برضو. بس على الاقل زي ما قلت لك ما تدخلش الامتحان الا وانت بتحاول تكتب. مفيش حاجه اسمها انا مش عارف. حاول اكتب، امسك القلم كده واكتب. لان انت لو مش عارف خالص بس كتبت 3 4 جمل صح، هتاخد على الاقل 3 أو 4 من 6. طب انا بقى قلت انا مش عارف وقفلت في دماغي انا مش عارف، 0 من 6، فانت نقصت 6 درجات. فليه؟ يعني انا دلوقتي بقول لك اسوأ الظروف تاخد 4 من 6 ولا تاخد 0 من 6؟ انت اختار. طب افضل الظروف 6 من 6 ان شاء الله لو انت عندك شويه كلمات وكتبت ال7 مواضيع دول باذن الله، مضمونه. اشوفكم ان شاء الله في فيديو تاني يا جماعه. يلا باي باي.